اليوم ندير لكم الكيكه البرازيليه، تجي بالشيكولا، تجي هايلة وهمه. تحبوا ديروها لولادكم، تحبوا ديروها l'anniversaire، كاش واحد جاكم. وهذه تحبها بنتي صغيرة بزاف، عليه هذاك درتها. نبداو على بركة الله، نبداو في المقادير. هي واش فيها؟ فيها 4 حبات بيض، فيها سكر 5 معالق كبيرة سكر، فيها 5 معالق تاع زيت، فيها 5 معالق تاع فرينة، ونديرو شوية تاع la vanille، ومغيرفه تاع قهوة تاع خميره كيميائية، هي levure chimique، غير مغيرفه برك تاع قهوة برك. ومن بعد نشبحوها بالشيكولا، حليب تاع الشيكولا هذا كونديا choco، واللي ما عندوش كونديا choco ياخذ حليب والشيكولا تاع الغبرة اللي يشربوها الدراري صغار، نديرو 2 مغرفات في حليب هكذا خواتاتي. هذه باه نسقيو الكيكه تاعنا. والشبح تاعها لداخل فيها crème chantilly غبرة حق كاس، ومعاها كاس حليب بارد. وعندنا في ال glaçage نوري لكم من بعد هذيك المرة الثانية واش نديرو فيها الشيكولا طابليطه. نبداو على بركة الله. ناخذ 4 حبات بيض تاعنا، ناخذ 5 مغارف هذوك تاع السكر اللي قلت لكم عليهم، ناخذ شوية تاع la vanille، ونخلطو بال batteur تاعنا. نستسمح نحبس الفيديو باه نسمعوش الحس. البيض مع السكر، دوكا نزيدو له هذوك 5 معالق تاع زيت ونزيدو نخلطو. دوكا نزيدو هذوك 5 معالق تاع فرينه، 5 معالق مع واش قلنا، غير مغرفه تاع قهوة تاع خميره تاع نواره، خميره هي levure chimique، خميره كيميائية، baking powder. ونخلطو ونزيدو 2 مغارف كبار تاع كاكاو هكذا، ونخلطو. خواتاتي ناخذو هذا نصيبوه في المحلات، كاين تباع بالواحد وكاين تباع راهم في عبر القطر الجزائري وعبر العالم كامل. على بالي هادو في عند تاع الحلويات تصيبوهم، واللي ما عندوش عنده un moule في الدار تاع الزجاج اللي ما يحرقلوش يدير فيه. دوكا نديرو فيه هكذا، نحطوه في الوسمو تاعنا ونحطوه. شوفوا خواتاتي انا درناها في هذا القالب اللي هو موجود في المحلات. دوكا نسخنو الفوق تاعنا وبعدين نقصولو ونحطوها بعدا كي طيب نوريكم واش نديرو. ومن جهة هي راهي طيب لنا، نديرو هذاك ال glaçage. شوف ناخذو 2 طابليطات شيكولا ونديروهم مع الحليب شوية حتى تذوب لنا. ومنا نخدمو في la crème chantilly تاعنا. ناخذو كاس هذاك الحليب يكون بارد، ولا ما كاش تعوضيه بالماء بارد، هي الحليب بارد خير. هكذا ناخذ كاس تاعنا حليب وكاس تاعنا غبرة la chantilly اللي تتباع في المحلات. شوفوا خواتاتي هذه حق 10000 عمرت الكاس، شي تاع الميزان خيره، وزن هذاك خير تاع les boîtes وكامل. نزيدو لها 2 معالق هكا صغار تاع شيكولا كاكاو، ونخلطو حتى تطلع لنا la crème chantilly. شوفوا خواتاتي انا خرجناها من النار بالمسمو من الفوق تاعنا. شوفوا نثقبوها هكا، هكذا باه نشربوها بالهذاك حليب الشيكولا كونديا ولا حليب الشيكولا تاع ولادكم. نشربوها كامل، لازم تشرب لنا هذاك هكذا. شوف نديروها هكذا حتى تشرب لنا كامل هذاك المسمو. كي تشرب نبداو نديرو لها هذيك la crème. ناخذو هذيك la crème chantilly تاعنا اللي ضربناها. شوف خواتاتي. شوفوا خواتاتي هنا خليناها شربت. كبر، les moules كبر من هكا ما كاش مشكل، يكبر. خواتاتي حطيناها تبرد، نحطوها باش تشد لنا شوية روحها، ومن بعد ناخذوا ال glaçage تاعنا الشيكولا. هذه الشيكولا زوج طابليطات شيكولا، واللي ما عندوش خواتاتي كما قلنا ذوبنا هذوك زوج طابليطات شيكولا، واللي ما عندوش سبحان الله طابليطات شيكولا واش يدير؟ ياخذ فنجان تاع اتاي صغير يدير فيه يعبر فنجان اتاي تاع كاكاو، وفنجان تاع زيت، وفنجان تاع حليب. هذه glaçage، قلنا فنجان زيت، فنجان حليب، وفنجان glaçage، يخلطهم فوق النار تولي له كي شغل شيكولا هكذا. هاك نبداو هكا نديرو هذاك ال glaçage تاعنا. شوفوا خواتاتي هاهي حطيناها في الثلاجة، شوفوا بردت لنا، تخليوها وقت معين باه تبرد باش تشد روحها، ومن بعد نقسم لكم قدامكم. شوفوا هي مازال لها، انا غير على جايكم تشوفوها. خواتاتي ها شوفوا جات الكيكه البرازيليه تاعنا، شوفوا نقسم لكم هكذا. شوفوا كيف جات، وبصحتكم وبصحتي، وفعلوا الجرس وجربوها وقولوا لي رايكم بصراحة، وشهيه طيبة ان شاء الله ليكم وليا، تجربوها. هيا بالسلامة.